الافضل نمشي صيام متقطع ولا كارب سايكل؟ تعال نفهم الفرق ما بين الاثنين واقول لك الافضل بالنسبه للحاله دي والحاله دي. الافضل نمشي صيام متقطع ولا كارب سايكل؟ تعال نفهم الفرق ما بين الاثنين واقول لك الافضل بالنسبه للحاله دي والحاله دي. الصوم المتقطع ان انا بمشي عدد ساعات معينه صايمه، عدد ساعات معينه باكل، وبضبط في ساعات الاكل كميات السعرات بتاعتي اللي متحدده لي، سواء 1200 1600 1800 على حسب احتياج جسمي خلال ال8 ساعات. بس لو انا هعمل صيام متقطع 12 و12 برضو خلال 12 ساعه باكل اللي انا عايزاه، واتيفر ساعات اللي انا هحددها لنفسي هاكل فيها. ده الصيام المتقطع. فايده الصيام المتقطع اول حاجه واهم حاجه ان هو بيقلل وبينظم هرمون الليبتين اللي مسؤول عن جوعي. علشان كده الناس اللي بتجوع ساعات معينه بنقول لها افضل نظام ليكي الصيام المتقطع. تاني حاجه الناس اللي بتعالج مقاومه الانسولين افضل نظام ليها الصيام المتقطع. تالت حاجه اكتر حاجه بتظبط سكر الدم، بتخليه في مستوياته الطبيعيه، فبتقلل احساس ان انت عايز حاجات مسكره او مش شبعان. ده بالنسبه للصيام المتقطع. طب ايه هو الكارب سايكل؟ الكارب سايكل من اسمه انا بلف في دايره الكارب، كل يوم باخد كارب مختلف. النهارده باخد كارب عيش او رز او مكرونه، تاني يوم باخد كارب معقد بطاطس او كينو او شوفان او وات ايفر الخضار النشوي اللي هاخده. بمشي في دايره بغير فيها كميه النشويات اللي داخله في جسمي. طب فايده الكارب سايكل ايه؟ ان انا بحافظ على ثبات الوزن اللي بيقرقنا كلنا واحنا بنعمل دايت. علشان كده ده حل حلو جدا لو انت بتعمل دايت فترات طويله وزنك ثبت ان انت تعمل الكارب سايكل. طيب انت بتفضلي اي واحد فيهم؟ انا بفضل ان انا اجمع ما بين الاثنين، الصيام المتقطع مع الكارب سايكل هوصل لنتيجه ممتازه في الشبع، في مقاومه الانسولين، في تظبيط سكر الدم، في كسر ثبات الوزن، في حرق دهون كتير، وحافظ على معدل الحرق بتاعي طول فتره الدايت في ليفل مظبوط. سيبولي في الكابشن عايزين يوم جامع ما بين الصيام المتقطع والكارب سايكل وانا هسيبه لكم في الفيديو الجاي. وبس كده.